دونك السلام عليكم. نرجعو تمرين رقم 3 بالنسبة للسرية رقم 2 اللي كنا خدمنا ديجا فيها جوج تمارين، بقينا تمرين. دونك بالنسبة ليكزارسيس نيميرو 3 تا هو كان في الارشيف ليكزام فينال. دونك اش قالك هنا؟ قالك ان انو circulaire d'axe OZ et de rayon R porte une charge positive Q كبر من 0 de densité lambda constante. دونك لا جيتي تشوف كديجا قلتلك ان انو فاش يعطيك ان انو ولا ان سيركل ولا ان سيرسو راه نفس الحاجه، تنخدمو بديستريبيسيون دو شارج لينيك، تنخدمو بلامدا مزيان. دونك عطيك اش بورت اون شارج بوزيتيف، عطيك كيو بوزيتيف ياك دو دونسيتي لامدا كونستانت، يعني اول حاجه الا كانت كيو بوزيتيف لامدا حتى هي غتكون بوزيتيف، صافي سالينا متفقين. دونك هو الشكل اللي عندك بروبليم 3 دي، عطيك اكس ايكغيك زد، عطيك هذا هو لانو ولا سيركل ياك ولا بشارجي بوزيتيف، تناخدو واحد الاليمون دي دو ال اش تا هو غيكون شارجي بوزيتيف. لا ديستونس ما بين او حتى بي راه هي ار، راه هي اش راه هو الشعاع، و ام ابارتيان لاكس او زد. دونك شنو لا ديستونس ما بين زد ما بين ام حتى الاو راه هي زد، صافي ولا لا؟ دونك شنو هي لا بروميير كيسيون؟ قالك donner l'expression de l'élément de charge d de q porté par un élément de longueur d de l centré en p. Par une simple intégration, calculer la charge totale q. مزيان. يعني أول حاجة قالك خاصنا نكتبو l'expression ديال d de q ياك ولا لا؟ عادة par une simple intégration نجبدو q. مزيان، واش ديجا درنا في الكور وعادي. دونك بالنسبة كيسيون نيميرو 1 حنا عارفين بأن اش دي دو كي عندها ترواز اكسبريسيون، سوا تساوي لامدا دي دو ال الا كان عندك ديستريبيسيون لينيك، سوا سيغما دي دو اس الا كان سورفاسيك، سوا رو دي دو في الا كان فوليميك. هنا راه لينيك حيت عطاك لامدا بوزيتيف، دونك دي دو كي هي لامدا دي دو ال. وكما قلت لك دي دو ال باش غنعوضوها بار دي دو تيتا، ديما دي دو ال غنعوضوها بار دي دو تيتا فاش تسمع عندك سيركل ولا ان ولا سيرسو، صافي. لامدا راه كونستانت بوزيتيف و ار راه بوزيتيف، دونك هادي هي ليكسبريسيون ديال دي دو كي. هنا شكون هو الفاريابل؟ هنا الا كان لامدا كونستانت و ار كونستانت دونك تيتا هو لي فاريابل. هاد تيتا ملي تتفاري من 0 حتى ل 2 بي. علاش من 0 حتى ل 2 بي؟ حيت عطاك اش انو ماشي نص ولا ربع، عطيك ان سيركل كامل، متفقين ولا لا؟ دونك تيتا تتفاري من 0 حتى 2 بي. دونك لا شارج توتال اي دونك لا بغينا نشبدو لا شارج توتال هي الانتيغرال دون لو دومين. هنا عندك بروبليم ان دي، دونك غندير لامدا ار نخرجو لامدا دو ار، هي لامدا ار خرجناها، بقى لينا الانتيغرال ديال دي دو تيتا من 0 حتى 2 بي، والانتيغرال ديالها دايره ساهل راه هي 2 بي، هي لامدا ار 2 بي، صافي. تيتا غتعوض ب 2 بي 0 تعطيك هي 2 بي، دونك شنو هي كي توتال؟ هي 2 بي اش ار لامدا. دونك هذه هي ليكسبريسيون ديال لا شارج توتال. هذا السؤال بسيط سهل. بالنسبه دوزيام كيسيون، exprimer le champ électrostatique DEM. D لاحظ D يعني le champ électrostatique élémentaire créé en M par la charge élémentaire D de Q portée par l'élément D de L dessiné DEM. donc بالنسبة للسؤال هذا متفقين؟ دونك حنا عارفين بأن دي دو او دونك ديجا شي درنا في الكون مبقاش نعاودوه، هي 1 sur 4 بي إبسيلون 0 دي كيو على ار كاري فوا يو. أول حاجة خاصنا نرسمو ياك ولا لا؟ كما قلت لك هاد دي دو او أول حاجة تنشوفو فين غتكريي، دونك غادي تكريي ليا في البوان ام، دونك دي دو او غتبدا من بوان ام، حيت هادي هي لا شارج دي دو كيو، متفقين ولا لا؟ اول حاجه خص تعرف ان هاد دي دو كيو هادي راه بوزيتيف، ولا كان دي دو كيو بوزيتيف دونك دي دو او ديما غتبدا من ام، دي دو او ديما تتبدا من البوان اش ام، حيت بوان ام دونك هي فين غيتكريا ليا لو شون اش دي دو او ام. دونك هاد البوان هادي ام، متفقين ولا لا؟
دي دو او غتكون سو كونفيرج ولا سو ديفيرج. دونك اول حاجه تنشوفوا هاد لانو كي داير. دونك لا كان مشارجي بوزيتيف ياك ولا لا، لو شون الكتروستاتيك غيكون سو ديفيرج. لا كان عندك هذا مشارجي نيجاتيف غيكون دي دو او لو شون الكتروستاتيك سو كونفيرج. يعني رد البال، هادي بوزيتيف ولا نيجاتيف راه مهمه بزاف، متفقين ولا لا؟ دونك اول حاجه خاصك ترد ليها البال شناهي. دونك اول حاجه شوف الرسم. دونك هذا هو اكس ايكغيك زد ياك ولا لا. خديت لك واحد اليمون دي دو كي ها هي ياك. غنخدمو بكوردوني سيلندريك. دونك من هنا حتى هنا هي تيتا، متفقين ولا لا؟ وقلنا تيتا تتفاغي من 0 حتى ل 2 بي حيت عطاك سيركل كامل. عطاك ار. شنو هي ار؟ راه هي لا ديستونس من بي حتى ام، لو مودي ديال بي ام ياك ولا لا. شنو هي لا ديستونس من او حتى ام؟ راه هي زد. وشنو هي لا ديستونس من او حتى بي؟ راه هي ار كبيره، هو لو غايون صافي. وخاص غير بان كاينه زاويه قائمه هنا، كاينه زاويه قائمه، متفقين ولا؟ كاينه زاويه قائمه ما بين لو بلون او زد وما بين لو بلون اش ولا لو فيكتور او ار، متفقين ولا لا؟ دونك شنو هو دي دو او؟ هو هذا. اول حاجه غنرسمو دي دو او غيكون دي دو او سو ديفيرج حيت لو سيركل شارجي بوزيتيفمون ياك ولا لا. افيك او خاصك تعرف او شنو هي او. هاد او هاي او رسمتيها شتي او، هذا هو لو فيكتور يونيتير. حيت دي دو او غادي ما اي في هاد اللحظه. علاش؟ حيت هذا كامل كيدير هذا راه بوزيتيف. دونك 1 سو 4 بي ابسيلون بوزيتيف، ايرو كاري بوزيتيف، دي دو كو بوزيتيف. دونك دي دو او و او عندهم لو ميم سونس، عندهم نفس المنحى. دونك او هو لو سونس ديال دي دو او، متفقين ولا لا؟ لا جيتي تشوف شنو هو او لو فيكتور يونيتير او، هو لو فيكتور بي ام على المودي ديال بي ام صافي. حيت شنو هي بي ام؟ انت شنو هي بي ام؟ هو الموديل ديال بي ام سويفون لو فيكتور اي. هو دونك اي هو بي ام لو فيكتور بي ام على الموديل ديالو. وشنو هي دي دو كيو؟ هي لامدا ار دي تيتا. يلا عوض هنا باش نعوض دي دو كيو هي لامدا ار دي تيتا، وباش غنعوض اي هي بي ام على الموديل ديال بي ام. وشنو هو الموديل ديال بي ام؟ هو بوتيت ار ها هي. وشنو هي ار ما ار او كاري؟ هي ار اس 3. دونك شنو هي دي دو او؟ هي لامدا ار على 4 بي ابسيلون 0. هذا كله كونستانت بي ان فيكتور سور ار اس 3 دي دو تيتا. دونك هذه هي ليكسبريسيون ديالاش ديال لو فيكتور ولا ديال لو شون الكتروستاتيك اليمونتير. اش رسمناه؟ حيت دي دو هنا غيكون سو ديفيرج حيت لانو شارجي بوزيتيفمون. هنا خصك ترد البال، هذيك بوزيتيف نيجاتيف راه تخرج لك على كلشي. دونك هادشي ديجا درنا في الكور، درنا التمارين. دونك بالنسبه تروازيام كيسيون قال لك او موين دون انتيغرال فيكتوريال établir l'expression du champ électrostatique total دابا. هذا élémentaire. الا بغينا نجبدو توتال خاصنا انتيغريو ياك en fonction de lambda z et r. متفقين؟ هنا الماتش واحد معايش غادي ندير. دونك اول حاجه الا بغينا نجبدو دي دو او كما درنا في البروبليم ديال السيغمون، خاصنا بي ام خاصنا نجبدوها en fonction de θ، و ار خاصنا نجبدو اون فونكسيون دو تيتا اللي يمكن حنا غنشوف. دونك دابخي لا فيغور اون اول حاجه لا جيتي تشوف لا جيتي تشوف هاد المثلث ام او بي، هذا راه مثلث قائم الزاويه فين؟ راه قائم الزاويه في او. هنا راه عندك زاويه قائمه حيت هذا بروبليم 3 دي. هنا عندك واحد الزاويه قائمه في او. هاد مثلث ام او بي مثلث قائم الزاويه في او، متفقين ولا؟ يعني نقدروا نخدموا بمقارنات فيثاغورس. دونك اش يقول لك مقارنه فيثاغورس؟ يقول لك بان هذا او كاري، شنو هو هذا؟ هو زد او كاري زائد هذا او كاري ياك ولا لا تساوي اش الوتر او كاري، متفقين؟ دونك شنو هي لا ديستونس من او حتى لاش حتى بي؟ هي كونتير، يعني غنديرو ار او كاري كبيره زائد هاد لا ديستونس زد او كاري تتساوي هاد لا ديستونس بوتيتير او كاري. هاهي صافي. دونك نحيدو او كاري غندخلو لغاسين. دونك شنو هي ار او كاري؟ هي ار او كاري زائد زد او كاري اس واحد على جوج. اس واحد على جوج راه هو الجذر. دونك غندخل هنا اس 3 وهنا اس 3. دونك الا دخلت اس 3 غتولي ار اس 3، ولا دخلت هنا اس 3 غتولي ار او كاري زائد زد او كاري اس 3 على جوج. الا جيتي تشوف هاد ار هنا في هاد الحاله، هاد ار هادي نو ديبون با دو تيتا حيت ار اس 3 هي ار او كاري زائد زد او كاري اس 3 على جوج. دونك ار ثابته و زد حتى هي راه ثابته، متفقين ولا لا؟ اش بقى لينا؟
بقينا بي ام. دونك شنو هو لو فيكتور بي ام؟ غنديرو علاقة شال. دونك شنو هي بي ام؟ هي بي او زائد او ام. هي بي او زائد او ام. هايا شنو هي بي ام؟ هي بي او زائد او ام. شنو هي بي ام؟ هاتشا شنو هي بي هاتشا شنو هي بي ام؟ علاقة شال هي بي او زائد او ام، ياك ولا لا؟ ولا جيتي تشوف شنو هي بي او؟ هي موان ان سويفون او ار، ماشي او بي. بي او هي ناقص شعاع سويفون او ار، حيت او ار ديما هو غادي هكا. زائد او ام. شنو هي او ام؟ هي زيد سويفون كا. هايا دونك شنو هي بي ام؟ هي بي او زائد او ام. وشنو هي بي او؟ هي ناقص ار او ار. وشنو هي او ام؟ هي زائد زد كا. متفقين ولا لا؟ هاي بي ام لقيناها. هاد او ار ياك غادي نديرو ليه بروجيكسيون، حيت او ار ديبون دو تيتا. دونك هاد او ار هادي نديرو بروجيكسيون، راه ديجا درنا في ميكانيك دو بوان. هي كوس تيتا سويفون اي زائد سينوس تيتا سويفون جي. نعوضنا او ار بكوس تيتا سويفون اي زائد سينوس تيتا سويفون جي، غتعطيني بي ام في الاخر هي ناقص ار كوس تيتا اي ناقص ار سينوس تيتا جي زائد زد كا. دونك غادي نرجع هنا وغنعوض بي ام. هانتا شنو هي دي او؟ هي لامدا ار على 4 بي ابسيلون زيرو، هاهي فوا واحد على ار اس 3. بي ام هي دي كامله بي ام هي ناقص ار كوس تيتا ناقص ار سينوس تيتا سويفون زائد زد كا. وغادي نانتيغريو. دونك بما ان هذا كامل اش كونستانت، غنخرجوا من الانتيغرال وغنانتيغريو هذا وهذا وهذا دي دو. الانتيغرال ديال دي تيتا من 0 حتى 2 بي. دونك شنو هو الانتيغرال هنا؟ غنخرجوا ناقص ار حيت كونستانت ها هو الانتيغرال ديالها، غنخرجوا ناقص ار حيت كونستانت ها هو الانتيغرال ديالها، زيد راه كونستانت كارا كونستانت غتبقى لنا الانتيغرال ديال دي تيتا. شنو هو الانتيغرال ديال الكوس؟ راه هو زيرو. الانتيغرال ديال الكوس هو السين، سينوس دو بي زيرو سينوس زيرو زيرو. شنو هو الانتيغرال ديال السين؟ شنو هو الانتيغرال ديال السين؟ هو ناقص الكوس. ولا عوضتي كوس دو بي كوس زيرو المهم تعطيك زيرو. دونك ها الانتيغرال ديال كوس تيتا دي دو تيتا من زيرو دو بي والانتيغرال ديال سينوس تيتا دي دو تيتا من زيرو دو بي بجوجهم تيساويو صفر. غتبقى لي الانتيغرال ديال دي تيتا من زيرو حتى دو بي راه هي دو بي. دونك هي هادي. دونك هي هادي كامله حطيتها، هذا زيرو هذا زيرو، غتبقى زد دو بي سويفون كا. هاهي زد دو بي سويفون كا. دونك غتمشي بي مع بي، غتمشي جوج مع 4 غتبقى جوج. دونك او شنو هي في الاخر؟ هي لامدا ار سور 2 ايبسيلون زيرو فوا زد على ار او كاري زائد زد او كاري اس 3 على جوج سويفون كا. دونك هادي هي ليكسبريسيون ديال لو شون الكتروستاتيك توتال اش او دو ام. دونك بالنسبه كاتريام كيسيون، on déduire l'expression de potentiel électrostatique au point M. Ah. On déduire l'expression de potentiel électrostatique au point M. دابا اول مره غندير تمرين نجبدو لو بوتونسيال الا كان عندك ديستريبيسيون كونتيني. دونك كما قلت لك في الكور شابيتر 2 كنت ديمونطريت لك على واحد العلاقه، كنت ديمونطريت لك على هادي. متفقين مزيان. Donc, pour déterminer l'expression de potentiel, on doit utiliser l'alaqa D2V égale à moins E scalaire D2M. وقلت لك DOM راه وريتك كيفاش تجبدها في كوردوني كارتيزيان، كوردوني سيلندريك، كوردوني سفيريك. هنا نخدمو كوردوني كارتيزيان عادي. دونك ناقص او. دونك دي او ام هي دي اكس اي بلس دي اي جي بلس دي زد كا. دونك شنو هي دي دو في؟ هي ناقص او سكالير دي دو ام. دونك هاهي او نحط او ياك ولا لا سكالير دي او ام. غندير غير دي دو زد. علاش؟ حيت عارفين بان كا حيت او سويفون كا يعني كا سكالير اي راه هي زيرو، كا سكالير جي هي زيرو، غتبقى كا سكالير كا صافي. دونك نحيدو دي اكس اي ودي اي جي غنحيدوهم حيت كا سكالير اي وكا سكالير جي بجوجهم تيساوي صفر. دونك شنو هي كا سكالير كا؟ هي واحد. دونك اش تعطيني في الاخر؟ غتعطيني دي دو في هي هذا اش فوا دي دو زد. مزيان. دونك بغينا نجبدو في غنديرو الانتيغرال. هنا زد تيتفارينا، لاحظ كاين زيد الفوق كاين زيد لتحت. دونك ناقص لامدا ار على 2 ايبسيلون زيرو كونستونت. ها هي دونك شنو هي في؟ غنخرجو ناقص لامدا ار على 2 ايبسيلون زيرو التكامل ديال اش زد على ار او كاري زائد زد او كاري اس 3 على جوج دي 2 زد. متفقين؟ هنا الانتيغرال نتوما ديجا قريتو في المات الانتيغرال.
هنا غنضرب في جوج وغنقسم على جوج، هنا غنضرب في جوج وغنقسم على جوج. مزيان. دونك غنضرب هنا تحت في جوج، دونك جوج في جوج هي 4، ها هي جوج في جوج ياك ولا لا. هنا هذا أس 3 على جوج اللي طلعتو الفوق يولي أس ناقص 3 على جوج، ها هو. شناهي جوج زد؟ ماشي هو الديريفي ديال التحتاني هذا بلا أس بلا أس. دونك شنو هو الديريفي ديال ار أو كاري زائد زد أو كاري؟ الديريفي ديال ار كاري راه زيرو، والديريفي ديال زد أو كاري هي جوج زد. دونك شناهي جوج زد هادي؟ ماشي هي ار أو كاري زائد زد أو كاري بريم؟ هاكاك. يعني هذا أس 3 على جوج طلعتو الفوق يولي أس ناقص 3 على جوج، وهاد جوج زد راه هو ار أو كاري زائد زد أو كاري بريم. دونك شنو هو الانتيغرال ديال ار أو كاري زائد زد أو كاري بريم عامل ار أو كاري زائد زد أو كاري أس ناقص 3 على جوج في الماسك؟ قريتوها. شنو هو الانتيغرال ديال يو بريم يو أس ان؟ راه هي يو أس ان بلس ان على ان بلس ان. دونك ناقص هاي حطيتها ياك. شنو هو الانتيغرال ديال يو بريم يو أس ان؟ هي يو أس ان بلس ان مقسوم على ان بلس ان، ونزيدو كونستانت في الاخر، حاجه اللي داله اصليه. واضح؟ شنو هي ناقص 3 على جوج زائد واحد؟ هي ناقص واحد على جوج. وشنو هي ناقص 3 على جوج زائد واحد؟ هي ناقص واحد على جوج. واضح؟ دونك مشات هاد الجوج مع هاد الجوج ياك، مشات هاد ناقص مع هاد ناقص ياك ولا لا. هذا أس ناقص واحد على جوج هبطو لتحت تولي أس واحد على جوج. غتلقى في الآخر في هي لامدا ار على دو إبسيلون زيرو واحد على ار أو كاري زائد زد أو كاري أس واحد على جوج زائد كونستانت. هاد كونستانت راه غتساوي زيرو. علاش؟ حيت يعطيك لي كونديسيون انيسيال. خاصك تعرف بأن في إذا كان طونفير زيرو زد طونفير بلس لانفيني، ولا العكس إذا كان زد طونفير بلس لانفيني البوتونسيال تيكون اش نول. دونك الا كان زي طونفير بلس لانفيني و في نول، دونك كونستانس غتكون ايكال ا زيرو مشات. دونك في هي لامدا ار على دو إبسيلون زيرو واحد على ار أو كاري زائد زيرو أو كاري أس واحد على جوج. دونك هذه هي ليكسبريسيون ديال اش ديال لو بوتونسيال électrostatique. Donc cinquième question, quelle est la valeur de champ au centre O de l'anneau؟ سهل. حنا ديجا لقينا او هي هادي في السونتر ديال انو. في السونتر ديال انو شحال يساوي شحال يساوي زد؟ تيساوي صفر. يعني غنجيو هنا غنعوضو زد بزيرو. دونك لا عوض زد بزيرو او غيمشي كامل صفر. دونك لا فالور دو شون او سونتر او دو لانو زد ايكال زيرو. دونك او غيكون ايكال فيكتور نيل رابيل. بالنسبة dernière question, ce résultat vous semble-t-il normal, justifié? Ce résultat est normal car par raison de symétrie E de M égale à vecteur nul. حيت لا جيتي تشوف par raison de symétrie اللي خديت لك هاد النقطة هادي غيبان لك بأن E في هاد النقطة chaque point E راه إيكالا زيرو، لا E إيكالا فيكتور نول. علاش؟ par raison de symétrie. مثلا كنت ديجا خدمت معكم واحد التمرين فيه سيركل نص مشارجي بوزيتيف ونص مشارجي نيجاتيف، تماك لا مختلف. اما انا باغيزون دو سيميتري لا الشون لو فيكتور شون الكتروستاتيك راه ديما غيكون نول ياك. لا كان عندك لامدا بوزيتيف هنا، حيت هنا لامدا اش هنا كيديرها بوزيتيف، اما الا كانت لامدا نيجاتيف لا. عاوتاني متفقين ولا لا؟